السلام عليكم، الله يسعد مساكم، صباحكم كل وقتكم يا رب. يا ريت كل سوري من 14 محافظة يشوف هذا الفيديو فضلا وليس أمرا، لأنه هذا موجه لكل السوريين ومنهم أنا. ماشي؟ أنا ابن الشام دمشقي. يا جماعة، كنا ببشار الأسد وخلصنا منه. بلشتوا بعد منها بشو؟ شبيحة وما شبيحة وشبيحة وما شبيحة، كل واحد يعير الثاني بمحافظته بالشبيحة. خلصنا منها. صرنا نقول فلول. يا أخي مين ما كان يكون فلول، خلاص منين ما كان. ما عاد عندكم شغله عم تصفوا بشو بدكم تحكوا، بشو بدكم تنكدوا. التهوا بأعمار البلد بلا نكد. بلشتوا بشو؟ بالقوميات والمذاهب. انت كردي، انت درزي، انت علوي، انت اشوري، انت شو بدكم هيك بتعمر البلد؟ لا حشاد الذكر. خلصنا منها. بلشنا بقى بشو بعد منها؟ بالمناطقية. ابن الشام عم يحكي هاي شو ها؟ ابن حمص، ابن درعا، ابن حلب، ابن دير، ابن شبكه. لك عيب، لك عيب. والله علمونا اهلنا كلمة العيب اكثر من الحرام. عيب. العيب حلو، الحياء حلو. بعدين بقى حتبلشوا بعد المناطقية حتبلشوا بقى بالعشائرية. هذا من عشيرة فلان، كان مع الجيش، هذا كان مع القسد. هيك ما بتحطوا تقعدوا بدون ما تنكشوا، تعملوا مشاكل يعني. بعدين بتبلشوا شو؟ بالحارات. بعد الحارات بتبلشوا بقى بالبيوت، كل واحد هذا البيت اخو بيتخانق مع اخوه. بعد منها بقى بتبلشوا بالمذهبيه بقى، انت شافعي انا حنفي، انت مالكي، انت هي ما بدكم تشتغلوا. يا جماعه الخير، كل محافظه لها كفوه، وكل محافظه لها اهلها ورجالها، وكل محافظه فيها بلوعتها، فلا حدا يرمي بلاليعه على غيره. ماشي؟ كل واحد يتطلع على حاله وينظف حاله ويدير باله على حاله. عندك رجال كان عندك فسافيس وعندك شبيحه بس. راجعين تمسكوا لي اياها على اهل الشام. اهل الشام كانوا بنص المعمكه، بقلب فوهة البركان، لما كانوا يتنفسوا نفس اقوى كان من صوتك. النفس كان يتنفسه ابن الشام بالمربعات الامنيه هي بالمنطقه هي، كان اقوى من صوتك بالاف المرات. والمظاهره الواحده ب1000 عندك. اهل الشام كانوا بفوهة البركان جوا، لما يطلعوا الحمم المنصهره لبين ما توصل لعندك تكون تحتاط انت. بس نحن كنا جوا، كلياتنا اشتغلنا، كلياتنا تعبنا، كلياتنا دفعنا ثمن. منهم من دفع شهداء الله يرحمهم، منهم من دفع املاك، منهم من دفع عمره بالغربه. انا من 2015 برات بلد. فلا حدا يزاود على حدا، عيب. بعدين ابن الشام اذا تألم وحكى ألمه لازم يسكت ما يحكي شيء. يا اخي انا ابن الشام ما بشوف وسخ بالشارع. ايه، لا كان الايراني كان عم يعمل لك هيك وهيك، عم يعملوا لك الشيعه وهيك كان احسن لك. يا اخي عم اقول لك ما بدي وسخ بالشارع. لك يا اخي عيب الشيء اللي عم يسووه، مثلا في شغلات ما حلوه بالشارع عم تصرفوا فيها، يا اخي عيب. ايه لكان الشبيحه كانت الحواجز احسن. لك يا اخي شو بدك بالشبيحه؟ خلصنا من الشبيحه يا اخي. هي عاصمه يا جماعه، عاصمه هي. يا اخي روح على منطقتك اعمل اللي بدك اياه فيها. كل واحد يروح على محافظته يعمل اللي بده اياه فيها. يا اخي ما حدا له عنده. يا اخي احترموا اهل الشام، ابن الدمشقي احترموه. لك عيب مثل واحد قاعد بحضنك عم يندف في دقنك. والله عيب. ترضى حدا يجي يعايرك ويحكي عليك بقلب منطقتك ويتمسخر مع عاداتك وتقاليدك؟ ابن درعا له عادات وتقاليد، ابن الدير له عادات وتقاليد، كل محافظه له عادات وتقاليد، كل واحد يحترم عادات وتقاليد الثاني. معلش يعني نحكي عن اهل الشام. ابن الشام الدمشقيين الهم معتقلين، والهم مقابر جماعيه، والهم دمار بيوت، والهم تشريد، والهم غربه، وشي اللي افترق ابنه 10 12 سنه ما عاد شافه، وشي دفع مصاري حتى يعرف ابنه وين موجود معتقل. وكمان بدنا نحكي عن اهل الشام يا حبيبي. اهل الشام ورجوني واحد متطوع بالجيش كان
كان متطوع بالمخابرات، كان متطوع فرع سدنايا، كان متطوع بالفرع الامن الجنائي، كان متطوع بشرطه المرور، كان متطوع. ما في ابن الشام كان متطوع. كله من المحافظات كانت، من درعا ومن حلب ومن حمص، مو حلب، ريف حلب وحمص والرقة والدير والبانياس واللاذقية. ابن الشام ما كان يتطوع. إذا بتلاقي واحد من 100,000 أو بالمليون بتلاقي واحد، وبالغلط. أهل الشام بيحبوا الشغل، بيتعلموا مصلحة، بيعلموا أبنائهم مصلحتهم، الشغل، التجارة، اللسان الحلو مع الزبون. سياسيين أهل الشام بيقعد مع مين ما كان، بتلاقي لك اياه بحكياته الحلوين، بتلاقي لك اياه العالم بتحبه. افتخروا بابن محافظة دمشق العاصمة تبعكم انه هيك. برجع بقول لحدا يزود على حدا، كل مين دفع ثمن. طالعين لي عم تقلدوا لي اهل الشام. لك عيب الشام هيك العالم فوق بعضها. ضل حدا بالشام ابن الشام؟ اهل الشام طلعوا من برات الشام كلها، صاروا باطراف الشام. خلوا لكم يا اهل الشام وتفضلوا. سوريا حلوه بمناطقها، بعاداتها وتقاليدها كلها حلوه، بس كل واحد بمنطقته. اليوم ما بصير اطلع على الدير انا افرض عاداتي وتقاليدي على اهل الدير، ونفس الامر ما بيصير ابن الدير يفرض عاداته وتقاليده عندي بالشام. في شيء اسمه تحترم عادات وتقاليد المنطقه هي، او بدرعا او بحلب او بحمص او باللاذقيه او بخامشلي او بالحسكه او الرقه. يا اخي ابن الشام من طبيعته بيحب يكون بحاله. في غير مناطق فاتحين بواب بيوتهم يا هلا يا مرحبا، يا هلا يا مرحب بالضيف، يا مرحب. ابن الشام ما بيحسن يسويها هاي. ابن الشام مقوقع على عائلته فقط، على العائله تبعه المقربين جدا، بيعملوا زيارات من بعضهم، يقولوا عنه شو بخيل. لك يا عمي فوتوا على بيوت اهل الشام وشوفوا جوا بيتهم وكرمهم على انفسهم. يا اخي ما بيحبوا الاختلاط ما بيحبوه. اجاهم غريب فزعه ما بيأثروا معه. بس يا اخي نحن في لنا عادات وتقاليد خاصه فينا، هدول اهل الشام. فكل واحد يقعد يحترم عاداته وتقاليده ويحترم عادات وتقاليد غيره لحتى يحترم. ابن الشام لما بيقعد بيحكي مع مين من كان بيحكيه بكلام كثير حلو وسلس. وبرجع بقول ابن الشام قدم، بس ما بتعرف شو قدم. والله لو اهل الشام مو مقدمين قسما بالله تلاقي الشام راحت من زمان. كمان طارت كانت الشام. اهل الشام بيشتغلوا هن ساكتين، عندهم سياسه، ما عندهم بيقعدوا بيحكوا نحن ما بيحبوا الحكي هذا كله. كل بلد إلى اهلها والى رجالها والى كفوه. هلا مثلا انا ابن الشام، عم تقول ابن الشام ما عمل. طيب انا اجتمعت بشبيحه من ادلب ومن حلب ومن درعا ومن حمص ومن حماه بالغربه. هون بالغربه، نحن بالغربه ها في شبيحه، وانا ابن الشام واقف بالنص بيناتهم، انا الثورجي. ليش يعني؟ طيب انا اشتغلت للثوره وما حدا بيعرف شو اشتغلت. انا وقفت مع الثوره، وانا كانت اي غلطه بتنكمش علي رحت فيها بقلب اللغم. انا قاعد جوا ما حكيت ولا بحكي ولا حاحكي خلص. وفي ناس بتعرفني شو عملت، ويمكن عم يشوفوا الفيديو هلا. خلص منطقة كذا أخذت الصيت إنه عملت وساوت. يا أخي الشغلة مو بالهوبرة الشغلة، في شيء هون عقل كمان رب العالمين قال ولا تمنوا بأنفسكم إلى التهلكة. في ناس بتطلع بتعمل لك هيك، لا أنا ما بطلع، ما بموت حالي ببلاش. بحاول ضل أطول عمر أنا ضل عايش لحتى أحسن أخدم. والله ابني طلع هيك بوش رصاص نتلوه رزقته بالأرض. ليش؟ يا أخي هذا أسلوبك، أنا أسلوبي غير أسلوبك. يمكن انت طلعت بهوجان هيك روحت حالك مثلا ابن الشام راح ساعد عائلتك انت بدون ما حدا يدرى. اهل الشام بيشتغلوا بدون ما يحكوا، ما بيحبوا يحكوا. ها خلصنا. بعدين اخي برجع بحكي يا ابن دمشق، بما انكم عم تحكوا على اهل دمشق، يا اخي ابن الشام ما بيحب يشوف وسخه بالشارع، ما بيحب يشوف فوضى. يا اخي ليش الوسخ؟ بيطلع واحد يقول لك يا اخي ليش الوسخ، ليش التخبيص، وليش الشيء اللي عم بيصير بالشارع. ايه لكان كنت على ايام النظام ساكت انت. الايراني لما كان عم لك شو بدي بالايراني هلا، انا نظف هون، نظف قدام بيتك يا اخي. لك يا اخي صف سيارتك بمكان راكز.
اخي بلاها العادات تبعك اللي عم تسويها قدام البشر هون قدامنا، والله مو حلوه مو ظابطه. لك هي دمشق الك والي هي. لك اليوم هي دمشق ام سوريا كلها، اذا بتحترم امك انت تنحط على العين وعلى الراس. هي دمشق يا جماعه، دمشق اللي تغنى العالم كله فيها، دمشق هي. دمشق والدمشقيين. ما بعرف شو بدي احكي، ما بعرف اذا كررت كلامي مرتين بالفيديو، ما عم بعرف شو عم بحكي. يا جماعه كل واحد حر، واحد بياكل بايده، وواحد بياكل بالمعلقه، وواحد بياكل بالسكينه والشوكه. لا هذا بيتمسخر عليك ولا هذا يتمسخر على هذا. طلعوا على الهند، اوسخ اكل بياكلوا بالهند اخي، هيك عاداتهم يا اخي، بحبوا يتوسخنوا وياكلوا يا اخي، بيت بحبوا اكلهم. نحن بنعمل هيك، بس بالنسبه لهم هذا اكل قمه. يا اخي حرين. بيطلع على الهند يا اخي ما بشي تاكل الاكل هذا وسخ، بيقلعوني. هيك عم يصير فينا. سوريا حلوه بمناطقها، بس كل واحد بمنطقته. يا عمي بمنطقته بنجي زيارات لعند بعضنا. بدك تيجي لعندي يا اخي احترمني. جاي عندي على الشام احترم الشام واهلها. بطلع على الرقة بحترم الرقة واهلها، على درعا على حلب على خلاص. خدمنا جيش الزامي، نحن جيش الزامي ها اهل الشام، نخدم جيش الزامي، بندفع مصاري لنروح نطلع نشتغل وما حدا يحطنا حاجب عنده ولا حدا يزلنا. هيك طبيعتنا يا اخي، ندفع. هين فلوسك هين فلوسك. الله هيك يهدي الحال. الله يحمي سوريا، لانه والله العظيم تعبنا. البلد باهلها، وديروا بالكم على سوريا يا اهلها، وحاجه بقى كل واحد يزاود على الثاني. اعطيناكم كل شيء اخي، بس ريحوا لنا راسنا، ريحوا راسنا. كنوا ناس. سلام.